رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. صاحب الفخامة وأصحاب المعالي وأصحاب السماحة، إنني لفخور بأنني قد شرفت من لقاء معكم، وقد شرفتموني أن أقف أمامكم مرة ثانية، وأن أقف أمام صدام بغداد هارون ومأمون، فلا يهمني مثل ما يهمني بأنه وال لبغداد، بغداد أبي حنيفة وأحمد بن حنبل، بغداد الجيلاني وبغداد الرفاعي، بغداد السلام والإسلام، بغداد العز والمجد، بغداد الظفر والنصر، بغداد الشرف والعلا. فإنني لفخور بأن أخاطب شخصا يتمثل فيه قول الشاعر العربي القديم: إني لمن معشر أفنى أوائلهم قول الكماة ألا أين المحامون. وإنني لقد قلت الأمس بأنه قد تولى الوقت عندما كنتم وكنا ننادي الصلح والسلام، ولقد رأينا من الطرف الثاني المقاومة والمعاندة ظنا منهم بأننا نناديهم إلى الصلح والسلام لأجل الضعف، لأجل النصر، لأجل القصور، ولكنهم لا يعرفون بأننا لسنا من أهل القصور، بل نحن أبناء الصخور. لا نخاف ولا نهاب. لو كان يطمع العراق إلى الصلح كان يطمع مقتديا بسنة رسوله ومتوسلا بأوامر الله، ولكنهم حينما عاندوا كان ينبغي أن يكون شعارنا: وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وأنا أقول وقد قلته مرات وكرات: أنا رجل أحب القرآن وأحب سنة الرسول وأحب العرب والعربية لأنها لسان رسوله، وأحب العرب لأنهم حملوا رسالة الله الخالدة، وأحب شعراءهم. وعندما كنت آتي اليوم كنت أقرأ القصيدة للشاعر العربي القديم، وكم ينطبق هذه القصيدة على أهل العراق، حيث يقول: صفحنا عن بني زهل وقلنا القوم إخوان، عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كانوا، فلما صرح الشر فأمسى وهو عريان،
ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا. مشينا مشية الليث يقول صدام، مشينا مشية الليث غدا والليث غضبان، بضرب فيه توهين وتخزيع وإقران، وطعن كفم الزق غزا والزق ملآن، وبعض الحلم عند الجهل للذلة إذعان، وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان، وما علينا إلا البلاغ.